شلون لكم خير خبيوه تحت روش اديو ايوه اخوات خطبقت خيتا ام خامن عليمت اتلانجو سيدني استراليا الى سيلفا كينا خا علمتها نوميقا خاتا جو استراليا علمتها طوريتها كشخلا قريلا طيلة الدرجة هويا خانوميقا جو دها أطرا قد بشيطه بعصو بشرابا سيلفا شلون عليك؟ شيله بكل أخون أنا إلي شمي سيلفا وخويتي بسيمة رابا قدية برست منوتني إديو روش 24 هاي ترابة بسيمة وخلت على أمس خود خار زيديو بسمت احنا هلا دروش 24 إلى قعليمة واحنا بخيط خاليما مودي نوادا ويكن امطايا وخدوتها قرط خلقاتها قد إيمان خزخ عليما مطايا شرب رامة وشوط رامة بقطاينا سب كمان اتلان عليما مطايا الدرغة منايو قد امتان خيثلا او اني بدمخيلة سلفا اغطيتي آتي مطيتت شيت اطريو خمشاتي لو خمن عراق خيان بغداد دي تنوى ناشد بغداد خيان بغداد دي وشان تل محمد من تل محمد خاشتون الأردن من الأردن تايتون الأستراليا اجت مطيلوخن أستراليا متشيتون مطيلوخن أخني مطيلن شتت اطشي خمشة اتشي خمشة ومن هالي أخ شريلي مدرسة وبعدين بر مدرسة زلي قريلي جو تيف ليجو ستاديز وبعدين بر ليجو ستاديز قريلي جو كلية وقريلي محامات دي وبشي محامي بس مجانا سادياتي محامية يعني اليوم انسان قن انا قدم الخا محامي اتلي خا سندالي اوكي سيلفا مو بود لقد أزد من قرية ليجل ستادي يعني اتهرب من يعني حين مصيتها قرية فا دخيتي يتخمن تقاطخ قد أزد قرية ليجل ستادي أنا غزالي رابط يعني قومت الدين رابا بي هيرتا وليتن هيرتا من خكمة مرين هاي قريون دي يمسخ هيرخ قومت الدين وأنا ناشد جو عراق يمسخ هيرخ لي وغزالي رابا محامين أخ رابا هو يري قومت الدين يعني أنا بس إلي خناشة بس خناشة يامس أو ديفرنس جو خليت ناشة بس مجانا رابا سباي خير خبيوة أنا غزايتون خبت إطلاق أمتان وغزايتون قد إيمان غزيلة سنيقوتها جروبلات أورا قد أخيق لقد مصي هيرا ابن أمتان سلفا إطلاق مدينة تخمنيات غينجة شقيات خدعتي فيوتشر مو تخمونة مو بيت أودت تخمنتي رابا مديانات بس أمت الدين لازم هيرا يعني كما يمصيتو خاهير أو خينا وإترابة بروجكت يعني دخوادة بس أخني لمسخ أدخل بقانا يعني إترابة مديانة دخ جرابة على متأمت الدين بيش يطا وبيش مطا دكانة يعني أخني يعني بما يعني محامات ديان يمسخ خير خرابة ناشد أن تبي أي أخا زي أنا إلي أوسم معلمة international students سموي أدخ إما يخناشة من كل يعني دكانة كل الدنيا يمسخ ما يخلي ومقرينه زي قمت يودن وأن الدومستيك بس هدي يودخ international students سهم يودخ محامات ديا يعني قضيات ديا فيزا وهم من أي أخا أنا بوين مقرياها subject أني بينا زي أنا مقرين diploma of leadership بس اتناشى خيني بي أودي accounting لو بي أودي law لو بي اترابة مديانة قيوني بس أخني ليه بلكت ليه طيتو بس ديا برسد بس إن يعني مخاء مرة بلكت يطي because هدي رابة السكولاية دي إلى كلها هندواية وأن هندواية ما شاء الله كله إلى زيركة وأنا رابط لي يعني خورياته دولة أخا بس خمششنة ودولة بيشة مديانة جورة أخا يعني إتلن سكولاية درابة لقرية بس إن أخني هي رخلي باي جموية زوزق كنت دكانة إيتن يعني one project إلى رابي نمرد دخوادة scholarship إلى on the tray يرخد إشتت كامي سمو وادختاما دخولة طلاس كولاية كمالي زيركة ودولش قيلة معدل رابع خيلانا دخولاها scholarship
سأخني كما أمت هيرالن بيش يمسخ خيرة قدنا السكولاية وإن بيوتو يعني رابا انفورميشن باز دوا مندي لازم شقلوتنا من نرمسن and basically قدية أودي كل مندي يعني أوبا إن أيوتو أول يوما بخزيتو دخي السريان قملة وصليلة ودخي يعني شريلة ودخي برقلة ودخي أخني أزناشة دخمطايا أخا لخمنشية باساخو وأي رابة مندي إلى أقند يعني ناشية طيلة يعني ناشية خشوي أو يلا أنزل لي تاما من شيلن بقريلي أخني لخمنشية كنت ملت آزت هدية خزت بس بي هيري أنا فقيرة بس بي أودي خد ديفرنس على أمت ديان سلو هي رخلة هوية تاما يعني لميها بس مجانا بغزايتهم وتصورت بس متها همزو بس باي لمني همزومه راب صرتها قد مطيله مشان يوشواشني يبو صرتها مشواشني غزايتهم لشانو ليله منشيته خب وقامت ليله منشيته هل بعد قدام بي يعطي بشرى وبد بروجكت اوت الى سكولرشيب نمره سيمونو الى يوم التريب اشتا od بي مخب قد اعته وشوتب امان بليز پد قزونی تونیلون قد آتیتون ایل خا زیاخا قالیمه قدینا پرق هاي سكول وبخاشنا اليونيفرسيتي بتصوبه تام اخنا اها سكولرشيب نورسي مونو مخشخته لقدام طلا سكولايه دينا مجد خشيخه شقليله اها سكولرشيب بس ما كان إلى خامندان بروجكت ما بروجكت إتلخ حتى من إتلن أربعة بس زمو أخني إتلن دانا يودخ وجربخ إتن راب ناشد ولا وادا بروجكت بس أنا إلي من دنا أربعة دي هذا من دي إلى أمرت كالدناية مرتوما سنت توماس إتلن شوب إشتا مودي خوادا هيورة أنا ناشد ليطي إنجليز إتلن يونيفرسيتيز دولة تايا وجاروادا قالن دولم ملوبة ناشئ على متهاوب خربقو يعني مخ كل ناشئ يطي أنا مديانة يعني تراب أمري أو أخني بيخ لبغ بس ليتن هيرتا سو أمر دولة هيورة سو هيرت دياخو رابلة سنقتا أبونا رودي دولة كل من دي جارة يعني وادا ودولة وادا أنا خرزة ومخ وادا أزواو إلى mental health رابة ناشئ هي لمن عراق دولة خزية وور ودولة خزية يعني رابة يعني مخمو أمر النخ كل ناشد ولا خزية كل دردة الناشد أخل الخزية تخدردة سأن mental health issues يعني هيري لأن ناشي على مود لا تخمني لو لا يعني it's like having a psychologist بس أخ رابع expensive psychologist سأن مديانة لرابع good information مديانة تخينا رابع غزايخ إلى رابع اتناشد ولا باس بوكر وأنا مديانة رابع اتلان جامبلين سأتلان هم خا كورس على متهيرة ناشا عين شرا يرخد شوا سأخني رابع بيخ أدخ مديانة جو أمرا على متناشا أي خزي سكد أمرت آزت بي أودي على مت خزخ ناشا ديان قامي سبايل وليت خناشا لبي هيرتا يعني كما هو لا سبايل وكما هو هي الرابع يعني يغزي أوبا أمرت ربنا هرمس يعني ودلي مدرسة ودلي هاي سكول ودلي كوليج يعني ما شاء الله الرابع غدوت قيامة جو يعني بيش يوم على يوم دولتايا بيش دول قيامة أمتا الرابع خدية بيايا أختو زي إحنا هيويان بيو صورة جورة إتلان بيوخني لي طلع لي موتا إحنا اللي ما صح كاره خلقة ما وبغداين أنا خاب يعني برسو باي بغداين يقدم بغداين خمسة أغذية حتى شالو شيلا أنا همونين أتلد بنوشخ أتن علي مخينة أنا بنوش اليوم صنعين تولي أنت علي مخينة من كما دانيتن أختن جو أخصيتا ديوخو كما علينا إطلاقون رامسن إلى خامنة راموس نرامسين yes أخذي إتلن مخ different department for different things okay. يعني خاب عود لغ يعني director إتلن يعني مخ around 10 people أدخل يعني كل خا إلى دكتة بس من أي نكسك بخزت لي كلها كلها بويتها so أني تبلاخنا الدها مردودها خطت إن لي بوكتها كصيتها إن مشتعلانة قد هاوي
خا من دن بروجكت ين أخ موهوت هدت لآون إني له سيارة بتاع سيارة إني له مبقانة بتاع مبقانة إني له زمارة بتاع زمارة إني له ملالة بتاع المملة قبل هذا بس مجان أخون إلي خمدي رابا مغديانا خينا من بروجكت أن تري خدنا مرن إلى سكولرشيب تطلعوا إلى إشتاب تري وخخيتها إتلوخون أيات ملفت ليشانة يعني خاته وتلوخون خكمة مرة نوشاية mental health أمراض نفسية سبيتاينا إتلون تروما إتلون رابا من ديانة ميويتون خدنا خراي قد آون هيروخون جو إيتا أو بروجكت دطلع إلى إطراب ناشة راب غزالي جو كل أطرواته لبي قاري خمك بي بلخي يعني اتناشي بي يعني بلخي بشي بلخي من قريونا سأخني تلن opportunity جو 20 يعني إشتا كنترية أنا countries موديلا إيتن رابا business opportunity يعني أخني تلن ناشي أخا خائلة فراس إيسا ورقدة وديفيد توبيا أنا طلعنا شدولة كل أمتها هيورة فإن بيوتو أمروتني أني رابا بهيري لاخو إن إلى خمبيلة قدنا 26 countries يعني يتناشي لازم إلا أي أخ على متهير أخلي من تاما بوخلي شولا أني بتخي بزنس قاقاناها وهو يقوري تاما وشقلي راتب تاما فإتناشي جاري بس ليطي فأخني دوخ أخا ولا برست قدنا ناشي يعني أخني يعني راب خدية قدية كانتري راب منولن opportunities يعني بيت عاز أي جيبة وأنا طلعنا عشان مارن قالوا كله إلي قرية وطلخي فول تايم يودي أول شغلة بارت تايم يعني ليه أمرت لازم شغلنا شغلي لو خمندي إن بيوتو ودخي أنا مو بلباس أستراليا أنا ترى طلعنا عشان بريشة هي خمكة يعني هي من يعني Asian countries فأنا ترى يمري لي ويندي أنفون أنا ترى زي أخ رابا ناشي هيري ناشي خانة فأخني هديم طيلة السرايا فدخي أنا Asian لما البيلة قد نطلع دول لما لبقى كل أمتديا فأخني رابا خدية بياها ولازم أخني كما يمسخ أمرخ قناشي خانة فإن بيوتو يعني لبيتو أيتو أستراليا لبيتو قريتو جو أستراليا لبيتو يعني هيروتنا أخني يمسخ خير راخ الآخر إن بيوتو اللي راسنا بس ما كانوا أخون اتشار مين هذا تليتة إتلون مصي هيري بطخي شغلانة إيتون قاسري وطلا اسري اشتا تروات إتلون يصورة أمهن إتلون طلا برسوبة أستراليا مصي هيري لوخون ين هيري ناشوخن إينا مصي بتخيلون خاشو لقد آني مرخطي له بزنس ديت تاما بروجكت أربا ديوخن مدير بروجكت أربا إلى أنا دون كتاوة خكتاوة بس ما جانا أو كتاوة شمة سوسو وقو إنجلس يمري see yourself striving undercover because خيوتا أنا رابا يعني غزالي بناشة وغزالي يعني رابا لبلي من ناشة أنا بين يطن يعني وتن interview من كل ناشة different people different يعني stages go life إلي مودي لوادا ومودي لشمة success كسلاها زي ودي انترفيو خا من أفريقيا مري مودي لسكسس قالوا لتلا لا زوزة لا خلطة لتلا شو من دي مرة أنا شكرا شمت آلها إلي happy happy بمو فأنا دنوادا like different people different مديانة على متمو بس خزن ليلة الشرط هو يتقرية هو يتخديا اتناشي لتلي شو من دي ورابة لخدي جو خيوتاها فسكسس إلى الرابة different منايق different people وأخني لازم إذا أنت خزخلة سكسس دي مودي لا زي أنا هيلي أخا ورابن وسورتا بس أنت دي لما بلي مني أيدو من ديانة السور دي يعني هدية هل هدية اتلن شعرانة اتلن أمرانة اتلن يعني لبخ سورة مود بيت اتلن أخا سأمت دي يعني شيرة شمت على أستراليا رابة لسباي سأنا ودنا أو وقتاوة على مود مو ملبن يعني ما أخني همنوت الدين رابة لخلنتا وكمورنجو جراب وكمورنجو مديانة كمورنجو يعني أخني خيوتا ما نتخيل إلى رابة صعبة بس إن موخوخ وهمنتدي وخرابة لخلنتا عاتي يمسد أودت بيا سويت مديانة أودت له يعني مخ أنا يطن من قريلي محاماة
قابك تشوشنا شنو شليطه وما ننوى بس هديه بربرق لي هديه مو بينا بس شنو شلغزه لك من شخته قديه طانا دوس رابدوس اتناشي ما خديه مخ فور اكزامبل بابي ليلة قرية بس كملت شيكاغو خيه ناش ليه خزيلة ايام بس ايمن خزيلة من بنونه يعني انا اول هدف الدي على مود مغزين لخشويتو اخنوتو ليتو سكسس بك سكسس اي من بروناخون جنريشن دياخون سكسس ليلة بس بزوزة يعني اي like the main thing سكسس الى ان يمصد امت الديوخ لما تطلع اي لا سكسس قالي بس ما قال سكسس هالبعد الى نصيخوتها بلشانات وراي النجاح وكنت خاب اخ ضيتين همزمتها قد كنت خناشا نصيخوتها النجاح ين سكسس الى كسلو ليلة مخ كسلي بلكت خامدي خينه كسلي خامدي خينه لا سو ليلة شرط الا غير كان مغديه قد هاون سكسسفول اتي غديتها قدو من ديت اتي وادو ودنا بروجكت انا ليه ما اصلا اودرنون لان اتي من تيت انا ما اصلا اودرن خامدي خينه انا ما اصلا كنتوني شير انا ما اصلا منتيه وخادن ايمان كاتونا مشختي أنا وقتها ومي كتيرة تخمنتا قاطع تختيرة تخمنتا كتبت كتابة تبي أنس خيوما توتن وقرالي خبوك شما thick rich and grow أول بوك رابا مشخلب لي وبسهم زملا باس آلها يعني كل بوك مرة وآون مودي لويدا it took him تليشنا هلا جنبارق له أو وقتها زلا ودله interview كل أنه بس مو بس successful people أنه مندوس يعني بزوزة إلى successful مطية مودي مرقلة مودي وسكر دياخو ما لازم يعني ماني يطل لازم قاري له أو بوك مو أمرخ the steps دخوله successful وكل steps دياها إلى خمندي هدف دياها قمشيخة لا يعني فيف دياها ورابة strong ومو ودلي ستيب باي ستيب مودي اني تخمني وخزت والي يعني ما خديه شكيره شمت على اخني تلن بيانه اتلن يعني اطنابل اتلن كل من دي اتلن اخني جو خيال انا ناشط قررت لي باسا لتلي شو من دي خيي وجو كارفان لو خيي وجو ارا لو خيي برموت يعني من خزالي اي خيوتا هيك من دي من شو من دي يعني وبعدين من خزت ادخل خيوتا امرت واو يعني انا اكن انا شكيره شي مثال لك انا نأخا وليخ واد شو من دقو خيان لعد اني دخ يعني ما imagine اني كما سنيقه الالها على ما تمطيله هدف الدياها so that's why انا يعني اتخيلها بس ما او كتاب كما chapters سيلك ما chapters اتلا اوني ل 12 chapters اوكي ومودي لا دون هالهديه وادا انترفيو من رابا ناشا بيكوز اتخمكه يعني مخ بارستز وانا خانه لازم الا يعني مخ هلا خزت لي ومو شمو دون بس وادا انترفيو وبخلت على هديه بارخ بس ما يعني كما خينه ما خزخ لي اها كتاب تي ال توتا خلت على يرخ ترسا خزخ لي بس ما اتن اطورايه بكتبيهن اتناشر رابع اطورايه يعني من شقلتن من امريكا شقلتن من يعني ديفرنت دكانه او اكله مطيق وخيوتاها اتناشر يعني بليخنجو عشتار تي في يعني ديفرنت ناشي وديفرنت يعني ديفرنت ملته وديفرنت يعني ليفلز بس مكان خيط على خزخ لاكتاوت هاي الايتوتا ويرخي ترسر اختي يقول لقاتان إن أنا بين أمرنا اتن أني أتياني خات دينا بتايا فرشايد قدنا علي مدينة مطايا أد ما بين أمرتنا يعني أودي لتي هدية اللي ترسرشني أنت تصرشني وغزايل رابع أسقى ينشاتون صعب قد قارئ سبوي غزايل سلبت لاتريت نبيلة أو هديولتية ويها منتي مخديو سير بضايع أرخد منتيته فربوي إذا من قريانا خشل بلاخة آت أخالم تباتي تيتر صورت هالدوات را مو بيد أمرتهم تبيون كل خا ودخ أمرت دخ آم بيت تخمنا خم كناشة ليلة دانا دياها يعني يمسنا مرنو خوتت بس أو ناشة دي دانا بكت ليلة دياني تخمكي سبري هل ولا تليشن بعدين ولا أو إجو أنا بين قرن
استراليا مودي لا اتس نيفر تو ليت. Exactly. يعني اي مندي رابا لبلي يتخمك اي اخ يعني انا لي خورياته الى اخ بكت هي اسري 5 سنين اوريدي قريه جو عراق واوريدي بريقه صدي ديال يعني اني بشلت لي وهز اي اخ امري خقه خيته تقري وما معدل واخ ليله ايزي قالا لازم اودي تز هلا اي وجاري اوبن شقلي الشهاده يتختس خينا لازم اودي لا بس ما شاء الله يعني اتناشى انا يطني يعني I'm very proud of them because جو 5 سنين زل قرالي انا to be honest advice دي الى لازم يمو بابا مججيلي لو خطيلي من ناشئ اوريدي مطيه بنفس الحاله دياها لازم تيلي كسخا مغديد انت من اتشي 5 بامري هي ايدو لهيتا من اتشي 5 نو واي انا بوين مغديه لازم متيلة من خا هدية هي وقتلي وهس قريانة خمك جايب خزت خورخ أمرت هو هدية لتي إنجلس ليطة أما ندخل بوين مغدية فكليتة لا وخمك جاية دخ أمرت يما وبابا أخي يعني من أمرت أو خوري له أو خاتي له كما يعني يمصي خزي ناشئ already دولة ويا successful أنا famous يعني أو إديسون أو تودله برقة يعني أون أمجا ودله فيل هلا جا ودله باس ألبرت أينشتاين ليه سمارت بس ودله أنا ناشم هي ريلي مرين أنا ليه سمارت ولتلي موخة ولتلي أدخل ومطيلة أنا كل من دي يعني إتلي قمولي مطن so I think إلى أي من دي but at the same time دو تغزايا هدية ناشد ولا بلاخة هم دولا يامس ميراتب فهم يعني دينور كل خو سويشن دي اوكي اكيد هم زين بداوهات تقدر الاوهات كما تعلم مع بدانو تا انفلونس الله قد اتمطت اليوم هو يتسلفت في اليوم انترفيو منه والله خابله يما يمججاله بيان بابا يمجوش قرار بيان بس كله الى بيت يما يعني خزي يما بس يما يمصى بس ملبا يعني يمي ملبالي مجوجالي متى يعني اتوخمك خولات مرة هشر هويت من ده لو هش بس يما كما امرا اندو برسوبة ليش مال يما يعني مديانة هلا دي تخرن لجوجي أرخت يما برويلي قرتا مري لا هاي وشمت اليمي برمو يعني ليه يمصد أمرت جنايت يما وبابا لا because يما كنت يما هو كل من دت آي يمسق بنونو بعد كليته لعينه بنونو وانا امرن ملبو بنونو اخون هل يرخ يعني مخوي جوره بس هو يجوره بعد برطله شقاني ليبي ومبلي وليبي بعد because نانا لنوا مبلتا لو انا لنوا دخ امرت وتنفيل وخي لو المنطقه هديه يعني I don't know يعني that's my opinion بس كل خت له different opinion يعني يعني طرابه ناشي جاري ملبي بدون يعني ليش شمي الله so it doesn't أول اللي خامن من يعني من أتوت من خانوميقة همزمت ليه ولخ دانت همزمت سبب رابي همزمي ويطي مدينة مارا ورابن بغداية بغزاين خالمتا أخ سلفا همزمي لها بولي شان وعيتي تلا صورتها يمتي تخمشاش إني شواش إنك متوا بتايد إن اللي شان لد منشيتو خواطر عربي وإنجليزي الصورة بس ما جانخ أدرخ الخامن دي بوش أنقايا سبب أنا يطن قد أعت فرق لخ لو قامك مع دانا خزيلي شكلخ من كريس باون وكريس باون you are so proud كريس باون إلى خامن member of parliament federal parliament اتفرفلت وآش قال له شهارة بسيلفا أو مصليو البيج ديو وكتيبه بعد سيلفا سبتفاقد بيو بخشان بترين yes because يوم يعني اشتغلي شهادة محاماة وآون كريس باون رابن بلخته منه من أنا صرت because مت توالي مشاكل من أنا صرت بين ولا محاماة فمت توالي مشاكل هلا قاعدت كز دوا أنا ميود نواي ما خن وطر الدية دايركت عمر دخية يتكسلي فمن أنا صرت ناني رابب يعني بياو مديانة لما نان دور يدي فمزوه من كريس باون فكريس باون كاتو الرسالة على مود يعني هيرن ولا
رابي تاخري فمن مخازلي بالاكسيدنت جو ترين مرة او ماي جاد ايك اخوان تخرت من مخت وطرة سيد مديانة يعني مخودت من عت السورتا ورابي هيرن يعني أن أودي إلكشن يعني رابي هيرن هون أي سخزي لتاما as well سرابن وتم مخ relationship من دنا parliament because أمني دي خيومة هينو محامية بس مجان أنا ويلخ yes ويلخ هذه أنا وين عتنا كليتك كورت yes كليتك كورت وهو زملك من جاج yes go criminal matter اوكي جرائم اختصاص جرائم لا جريمة جنائية مريم خشام محاماة جنائية كليلخ as a solicitor يعني كليلخ واو حقيقة بود experience ديخ نسيانة ديخ داخي و جاي قامت كليلخ جاي قامت تبي أصلا يعني من شرالي اليوم سلام ناخذ بالتفاصيل على لا privacy بس أمر ناخذ يعني مو بس رخشة أنا بني يطن كليلخ زي judge تي وتمام I think يعني بيشرب أسوبه because أمرت أكن خجة جو تي في وأك أي ليت علاقة متخجة جو تي في ليت علاقة يعني أول لو وري إتوا يعني مخمديانة يعني مخزلهم زملة مني قبل أنا كتبتن 4 pages من يدي بكله بقرنة لو قبل مرمودي لسكشنز مو بيت أيا وأنا خزاينة فيها مري sections وقبل يعني لازم on the spot قبل audit answer وليه تطلع section قبل أمرالو خستبا صا يعني ليلة مختي في يعني مخ من أنا قملي مري هدي بوي ندخل ودخي جوجي قبل قري شمخ نكس أتخيل بس أكل مزيانتا يعني مخ هدي عاتي دواقة قضية إن لتقريه وأي قضية ميك بيطد يعني مخ audit لا on the top that's why I think the best يعني مخ محامين إلى أن توي مخ قرية رابع شنة يعني بلي خرابة شنة because audit experience barristers ويتمو يوم على يوم بشلبت وكما هو محامي يعني يوم استويت محامي سري شنة هل من أورد جاج بأمر خمندي ما مرت أتخيل يعني هل بهاو خمندي يعني it's very different especially من هاو criminal أو مخ كيس ديوخ يعني مخ أنا دي وخبختم خيلة خناشة so رابع ومخ at the same time ليطة أول مرة دي وأنا وادن ولا أي كيس ليطة لازم لا أمرد because آتي بلاخت قم شركة so أي شركة من هويلوخ كيس ليت حبيب أو يعني هاي دولة دوخ اتلوخ 2 weeks مك assignment so أنا خشوا مك assignment أيه ليه ثاني يوم أي لازم أودت له أزت قيمة قم جاج أودت له أوريدي يعني تامله فمن أورد قجاج لازم أود جانوخ يعني تتويدا واجد يطد كل مني فمن غزالي أي كلاين دي مري this is nothing أتخيل فلازم دخ أمرت يوم على يوم دوت اليابا and that's why I love law because رابا خزيلا مخ أخني يطخ كل من دي but on the spot أتي بك الدغزايا ومهردويا على بس فرق لي مخ like it's just very different يعني إيكا خز مديان التي في ليلة مخ يعني دخ أودت ليلة مخ تي في أوكي إيجت persecute هم زبوا منخ yes how you دخلوا برياشة your feelings so persecute هم زبوا منخ بفضل دقلتها وجاج دولت هما تيوا to be honest غسيلة ما قالوا أي إلى back to the TV the real prosecutor هي طجارة إلى the first time قوم مرقلي هادق أي فيفر هيورا خيوا رابع هي أخ ليلة مختيفي أخ رابع هيري ويمضي لك يعني أول لوري مرغزي أي جاج إجارة من أخذ عصبي سوي تشر الله يعني هشر هاي أول ما خزالي يلا مرة أتخمش يعني ليت لي دانت آتي مالت وآتي أي يعني ليت إتخم كيرزي من because محاماة دخيلة يمسد أودت بس أبيل ما خمري له منشن بس أمر أي قضية بيننا next week سقم ولي محامي ودلي خام منشن سقم لي مري يورانا أول مرة نوادا يعني مخ منشن فمرة مارت شغلي مرت بس أمرت شمخ ومر يعني الجلقة يوم خينا بعدين نوري مري أدخل مرقالي آتي متقرايا وآتي كما بيا شق قريونا وكما أنا خذلي مري واو يعني because اتخم كجاج اتلي تايم حكمة لا وخم كماجستريت لا يعني لتلي تايم because كما هو يعني رابع قضايا خينا كنت يعني
يعني ناشط أودت لميت إلى different وخمكة because خزي إلى يعني مخ first time ديوخ لو إلوخ نيو وفيفل دخيلة كل يطيلوخ ستي ليلة أدخل بقول ستي رابع فيفل يطيلوخ شمة يعني قبل يتخمكة خامي لازم أودي introduce because already يطيل أيه آتي هدية يبالخات full time يعني part time زي أنا بلخن full time وبس أنا مجرم وأنا مديانة لي أودن رابع يعني ودلي 6 months أدخل بس لم بينا because let تغزايا مخ big different مخ for example من أودت family لو أودت immigration شاكي family lot هي family law immigration وخدش criminal بس لي أودن رابطات بس ما شمو زي with family law تتغزايا ناشد ولا قهورة ودو تهيوراها اتخمكة يعني مخدوس إلى طلاق بس اتخمكة يعني زي نيد أدخل مخ because إيه دكتت أني إيه طلاق عليه إلى بحل بوش أيه يعني إنخاء إلى مخايل وخم يعني برموي domestic violence so أني خزيلا مخ أنجلز خا أنجم هيرت لن انبطت لن من دي الدكتور واتخمك يعني كجن جاري إلى جو هوسبيتال لو خم يعني أنا خزينا قاني هيور الناشة بس سرايا بس خزي محامي مري طلاق طلق لك يعني ليلة كل طلاق فرموي أنا that's why يبيننا أي subject و on the same time immigration تتهيور ناشة إلى happy whereas criminal زايد ناشة ورا السجن رابلة يعني صادقة family صادقة دنا around this يعني رابع it be your immersion أنا شغلي إلى يبالخ من أواحد بريشي من باباواته وخاخي سمقي الخا lawyer أوكي دخ معصم أنا مضينون بيخ أبرنون خوشن سب I need family court سب أنا in a family court it's not domestic violence so دخ أنا معصم شدرنون السلفا مو أمرنون إيكا السلفا إيكا عزي زي أخي أوفيس دين إلى جوسيتي كسكلكي يعني كس ميمري like سكلكي بس مو يودخ also إتلان أوفيس جو بوزلي بارك ماني ليها مصاية 90% انت ليها مصي اي تاتي البوزلي بارك because إتلان رابع محامين فأنا بوزلي بارك يمصي خزيلة وأنا مو يودن because مو يودن يبلخن تريشل عنه so شغلي خانة إلى محاماة as well بس يبرقن ساعطلا عين إلى company law so عين يعني من برقن يمصن خزلنا بعدين so رابع يودخ عمرت compromise من the client لو يهين always خسيتي ليه بالخط legal aid اللي تلاقون at the moment إتلن دخ أمرت واسطة من legal aid يعني إتلن خورياتي يبلخي من legal aid دخيلة محاماة كل محامين إلى خوران يقيوه دار يعني ما for example إن إت خمرة بيلا غاي كورت أخني لمس خود غاي كورت قبل شدر خلق علىها سرابي يبلخ مغضالة يعني لا أمرخ خمتة لمس خود دخلة كد متى أي أخني أمرخ أوكي ويمورخله ويو دخلة ترانسفير قدوناشة أوكي رابن بغدايا أنا رابن بغدايا قد همزه من خانوميقا محامي يعني لوير سب أنا ماشي خشونا يعني محامي يقولون شاوف يعني محامي قم محامية سيلفا أنا رابن بغدايا نجد قلت خادو تلقاتي أنا لبوين مرخن يطنتي للشخطة ولبوين مرخن الله خرابة هو يتبسم ترابة قبيلة هندانا من دانخ وقابن عمان قاليمة تخزي علمتك الشرطة إتلان جو متاطوريتا جو أخنا جو أستراليا وخجداني مو بيت أمرات قاليمة باروقنا هاي سكول ولنا بضايا مو أودي خبرانا خرايق عليمة وفاست بوهي تبسيمة رابع قضية برسد نوتني أنا أمرن قزي كد ناشد بارق هاي سكول ليطة مؤاود لازم بلخي أوبا بلاش أوبا بلخي خشبتا لو بلخي خمودة على متخزيلة موديلة because أنا يوم سنمرنه محاماة إلى نمبر 1 وإلى كل من دي سبعتي بوياتله بينه بس إن آت يمكن أي بلخت بأمرت أي موديلة أي ودت like أي يعني من خزت له الشغلة قول الشغلة ليلة مخا أمره ودخل مرة قالوا تي في دوله مغزوية كمالتا ما خديه for example أنا قم ودلي محاماة بينوين وسايكولوجيست سزلي ودلي سايكولوجي فيس زلي من بلخلي جو سايكولوجي ليه أو من دت أنا بيان
because قلت في غزالي ناشئة خدميخة ويعني مهمزوم but in reality لا أدخل it's by appointment you go أيوة جوا كتبته بارف so I think the best part is so أنت قريت psychology هي خشيت تقريبا psychology وخارطة شغل بلاخش شغل بليمو بخشاوت psychology قم هي رالة قد هو نميقة جريك بارمي قاريل التخمينيات كلاين ديو to be honest look ما مقريل والله لا مجيد قول من دي psychology ربي بينا yeah. يعني أوبا دي أخاتي دي أقرأي psychology كم يبيخ يعني قبي ربي بيخلا وبخلت على خيوم بقرنا عجين رابي من البالوخ ورابي بتخالة especially بلاك تعملي لو سنخدت اللي بات يقريت هاي لغضيتها بسايكولوجي سلبا هاي تبسي مرابا دي ولوخن أعضانا وبغداين وهالبد بغزايا تون هما شاقيخ كيلا وهاي اللي خامدي سبايقة خانوميقة وإتني قاربية وبخيل تعلم خزخ لغضر غالاية خلتها خزخ خايم بارستر هالبدان ليطن بعربي مو يمريلون سبت لنا خال لوير خرطة سوليستر خرطها بارستر إلى the highest one بخشاون خرطة باست هويد ماجستريت يعني جادج قامت أتوا كوين كونسلر هذه اللي تنشغيلون بخشاون so إقارن رابا جورا اللي بيوخون وبس مجانو خون طوت هويد أد خطوصة قالين رابا أنتينا جشوقة بغزايا بيان خير خبيوة إيوا ألتت خادوت هاد يتبقلن بسيلفا وضيلان بود بروجيكتس ديو ترميات إتلون وضيلان بود شولو أخانوميقا وضيلان خبت إتلق ابن أمتا قد بيا هيرا قد مصيا أها أمتا حيكتا قيمة الأقلو سيلفا thank you السيمة رابا هاي تبسيمة كلها السيمة رابا